الصورة الأولى يا شباب، نيبوش، تعليقك. مدرب جيد، مدرب يمتلك خبرة عالية، جدا محترم ويعطي ثقة للاعبين وما عنده تفرقة بين اللاعب الشاب واللاعب الكبير. حلو، يعني اللي يأدي بالملعب هو اللي. نعم. جيد. الصورة الأخرى.